السلام عليكم. اليوم جيت نهضر معكم على المثاليه. بزاف ديال النساء كيبغيو النهار ديالهم يكون ناجح 100% ونجزو كاع داكشي اللي خططوا ليه داك النهار، ولكن جيت انا نقول لك انه ماشي ضروري تكوني مثاليه في كل حاجة كديريها. ماشي ضروري تكون دارك ديما مرتبه ونقيه، خدمتك كاملة، وليداتك هانيين، وانت ديما مبتسمة وما كتغلطيش. الحقيقة ان كل واحد فينا كيدوز من ايام زوينة وايام صعيبة، وهادشي شي حاجة اللي عادية. وبزاف بزاف ديال النساء سواء كانوا ربات بيوت، طالبات، موظفات، كيحطوا على راسهم ضغط كبير باش يكونوا كاملين ومثاليين في كل الادوار ديالهم، ولكن الكمال راه ما كاينش. اللي مهم هو انك تبذلي مجهود ديالك على قد الطاقة ديالك وتكوني راضية على التقدم اللي كديريه حتى لو كان بسيط. وما تنسايش ماشي خاصك تكوني مثاليه باش تكوني رائعة، راه كافي تكوني انتي وتحاولي كل نهار تكوني احسن من البارح. ما تستسلميش بسبب نهار صعيب، خدي وقتك وكملي طريقك.